البيت وابطل من الشغل والله. ابو زيدون؟ يا ابو زيدون يا رجال. والله العظيم لا باقي بالاستوديو اشرف. يا ابو زيدون يا رجال وينك يا ابو زيدون؟ يا رجال داخل شنو؟ ابو زيدون يا ابو زيدون يا حبيبي رجال. ماكو ابو زيدون هنا. ابو زيدون همزين لقيتك يا معود، شلونك شخبارك؟ شلونك شخبارك؟ ان شاء الله مرتاح يا معود. انا مو ابو زيدون، okay؟ انا مو ابو زيدون. معود همزين لقيتك والله العظيم يا معود. لك بابا انا مو ابو زيدون. كذاب انت ابو زيدون. والله مو ابو زيدون. كذاب انت ابو زيدون. زين شلون عرفت انا ابو زيدون؟ ابو زيدون اون مال واحد سمين يعني. جاي من اجيب لكم تتعشون، عندكم باكر تتغدون، صمون، عندكم صمون. عافية. زين ما يصير ابو زيدون؟ لا لا ما ترى. والله مو ابو زيدون. كذاب ابو زيدون. شنو دليلك؟ يا اخي والله العظيم ابو زيدون. هاي صورة ابو زيدون؟ يا اخي مستحيل هذا الشبه والله العظيم ابو زيدون. يا اخي هاي صورة ابو زيدون. لا زيدون. لا مستحيل يعني شبه فظيع والله. مو ابو زيدون انا. ابو زيدون. والله مو ابو زيدون. يا بش عندنا هذا اول مشهد ابو زيدون لو مو ابو زيدون. شفت؟ Okay. تعال انا ابو زيدون تعال. معود همزين لقيته عنده كمان يمي وهاي لا فاتحها ولا واصل يمي. هاي الامانة جايبين ابو زيدون؟ اي. وانا ابو زيدون. انت ابو زيدون يا رجال. شكرا جزيلا. الحمد لله. هاك هاي الصورة مال زيدون لان ما اعرف هذا اصلا. ولا واصل يمها، الشهر المالك بيه خبزه لا تعدى ايامه. ها شكرا جزيلا حبيبي حبيبي. تاكد منها يلا روح. الرمز 4 اصفاره. شهر المالك بيه خبزه لا تعدى ايامه. اضغط عليها من ذيك الصفحة شوية. بدنا هم قوية مو؟ اي شوي منها شوي هيك. تاكدت منها؟ هاي وصلت الامانة وانا اشكرك حبيبي. تفضل. خدمتك شعر زايد باذنك انا. الحمد لله والشكر يا ربي، هم وانزاح من على صدري يا ربي. شكرا جزيلا. الحمد لله والشكر. الحمد لله والشكر امانه خلصت منها، بس اقول لك ابو زيدون طبعا هذا صاحبك صدق ما يستحي. ليش؟ يعني صدق كذب قلب لو جمرة. تعال صلاح تعال. يعني جايب لك حلويات تلعب النفس، هو جايب ايه هي هاي حلويات؟ طلعت اول باكيت ضقته ما طيبة. قلت يجوز انا بيها خلل، كملت الباكيت كله ما طيب. كملت الباكيت كله؟ اي. حبيت امانتك انا حبيبي. خادم الك انا. قلت يجوز انا بيها مشكلة، طلعت حصة اختي الكبيرة. اكلتها هم ما عجبتها. قلت يجوز هي بيها المشكلة، طلعت حصة اخوي الكبيرة. لا توزع حصص من ورث الخلف فوق انت. خادم الك الشهر اللي مالك بيه خبزه لا تعدى ايامه. طلعت حصة اختي الصغيرة نفس الشيء ما عجبتها. بقيت اثنين. احب امانتك. الحمد لله والشكر. هم وانزاح من على صدري يا ربي. الحمد لله والشكر يابا، هم وانزاح من على صدري. اقول لك ابو زيدون لا حول ولا قوة الا بالله. هذا صاحبك صدق ما يستحي، يعني صدق كذب قلب لو. تعال صلاح تعال. يعني جايب لك جواريب تلعب النفس، يعني ما يدري انت سمين وتلبس رسمي. وين الجواريب؟ يابا ابو زيدون الشهر اللي مالك بخبزه لا تعدى ايامه. زين. جايب لك جواريب تلعب النفس. وينهن ماكو؟ مو اخذتهن يا ابو زيدون. احب امانتك. خادم شعر زايد باذنك انا. راح اشيله. يا ربي الحمد لله والشكر الحمد لله. بس اقول لك ابو زيدون. تعال ابو زيدون همين. طبعا هذا صاحبك جايب لك فد عسل يلعب النفس، يعني صدق كذب قلب لو جمرة. انا ليش تغدون تغشون العالم ليش؟ غسلهم. هسه انا شعلي الشهر اللي مالك بيه خبزه لا تعدى ايامه يا امير. يعني انت اكلت وحده؟ مع الاسف عليك 4 اكلت انا. الحمد لله والشكر يا ربي، هم وانزاح من على صدري يا ربي. الحمد لله والشكر الحمد لله والشكر. بس لا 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 الكرزات غير شكل. صدق لو كذب كرزات لو جمرة. لا كرزات ماكو. ابو زيدون الشهر اللي مالك بخبزه لا تعدى ايامه. زين. انا ضقت الكرزات شفتها كلش طيبة. وش جايب لك؟ 3 اكياس. ايش عجب جايب لي 3 وتجمع على 6 6. اقول لك ابو زيدون هاي بيناتكم انا شو العلاقة؟ اعرفك تعرفني، بعدين الشهر اللي مالك بخبزه لا تعدى ايامه. اكلت اول كيس. اكلت اول كيس عجبني الصراحة. مو كان كيسين. واحد الزيدون واحد لابو زيدون. يعني انت بقيت الزيدون؟ لا. حبيت امانتك. صفنت قلت لابو زيدون وزيدون واحد، بعدين قلت دخل يولي زيدون هذا التافه. لا تحكي على ما اسمح لك. الشهر اللي مالك بخبزه لا تعدى ايامه. بقى عندي كيس واحد. قلت يا اخي عندي صحتك شكو مبقي لك اياه؟ اكلت كيس. اكلته. حبيت امانتك.